احتضن فضاء باب الماكينة بفاس حفلا فنيا للمطرب العراقي كاظم الساهر، أثر من خلاله الجماهير العاشقة لطربه الأصيل، محلقا بها في رحلة روحية خالدة ضمن مهرجان فاس للموسيقى العريقة. زيديني عشقا ويا قبلة العشاق يا بغداد، نسيت دائي وهل عندك شك، عناوين لأغاني من ريبرتوار المطرب كاظم الساهر، أداها بروحه الموسيقية الاستثنائية على إيقاعات أنغام لا يجيد أداها سوى الساهر قيصر الغناء العربي. يا الله